بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله الكريم صلى الله عليه وسلم تسليما. اللهم افتح لنا أبواب رحمتك يا رب العالمين. أعزائي أحبائي، نهاركم طيب إن شاء الله، نهاركم زين، نهاركم مبروك مع هذا الخروف اللي يسموه مبروك. قلت لكم نهاركم مبروك، خرج مبروك ثم بعد. ان شاء الله تكونوا كاع بخير وعلى خير. بغيت نمتعكم بهذه الصبيحه المباركة ان شاء الله، بهذا النعاج الزينة. هاني طلقتهم اليوم كش ما راح يروحوا يسرعوا. شوفي يا خدوجة، شوفي ما خلاوني ما ندير فيديو. هاي والله، هيا بعبع بعبع بعبع، هيا دي دي دي، هيا هيا بعبع، هيا هيا تح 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 تح، هيا ما يفهموش. هيا ويدوقوا شوية خضوريه قدام الجامع، ما نجي نهبطهم لهي. هيا un par un، هيا واحد ورا واحد، هيا سريعا باش تهبطوا تسرحوا. شوفوا الزين، شوفوا الصبيحه، شوفوا الريس والنعاج. اللهم صل على النبي صلى الله عليه وسلم. ربي يرزق كل محروم ان شاء الله. خدوج. امين. احنا ربي يرزقنا بهذا. هاني نجري هاني نجري، ها العجوزة والسرحه، والله هكا ولا غوفي، هكا ولا شخاش خزيره والمحاجب ممتعات. ربي يبارك. شوفوا احبائي، دركا هادو ديروا فيهم الخير ويشفاو عليه. كاين بشر حاشا اللي يقبلوا رب العالمين سبحانه، كاين بشر ديري فيه الخير وما يقبلش عليك. هما صح ما يهضروش، بصح شوفوا كيف يعرفوا صلاحهم، يجروا ورايا على بالهم وين راهم رايحين. رايحين نرعاهم شوية، نحي لهم شوية على خاطرهم، يمشيو شوية المفاصل تاعهم ونرجعهم للحبس تاعهم، نرجعهم لهذيك البقعة وين يقعدوا ديما. شوفوا ممتع جدا انه الواحد يسرح احبائي، مهنة ولا اروع. الانسان ينحي على خاطره، يجري شوية رغم كبار السن، كي يجري الواحد déjà صحة وعافيه، ربي يبارك. هاني نجري له هربوا انت وراهم خدوجة، هكا يدوقوا شوية خضوريه. ان شاء الله احبائي تكونوا بخير وعلى خير، وكل تكونوا كل واحد في واش يامل ان شاء الله ندعي له ربي يوفقه. بالتوفيق لكم اكل، وشكرا على التعاليق الطيبة، شكرا على كل شيء. موالفين تحبوا تشوفوني والو، كاينين تعاليق خالتي جميلة طلي علينا طله خفيفة ظريفة نشوفوك وصاي. هيا تشوفوني هكا مع النعاج يرعاو، متعه كبيرة هكا. شوفوا هذه الخروفه الصغيرة جات جديدة هي وماماها، يبان لي جو من منطقة جيعانات بزاف، هم ياكلوا الحشيش بقوة. ربي يجيب الخير، ربي يرزقنا بالغيث النافع ان شاء الله يا رب العالمين. الارض محتاجه مطر هاد الايامات، طول محتاجه الغيث، يا رب يرزقنا غيث النافع غير ضار يا رب العالمين. ويا هاي الهوى مذرارة، الهوى مذرارة، لا لا الماي ما الهوى مذرارة. يا هاي الهوى مذرارة، لا لا الماي ما يتغاضى الحالة. امين امين. الغنم والرعي والغناء. ويا هاي الهوى مذرارة، لا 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 ما الهوى مذرارة. هيا هاي الهوى مذرارة، لا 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 ما يتغاضى الحالة. أحبائي حبيباتي اللي يعرف دشرة الريس، أنا هنايا مع النعاج في دشرة الريس، راهي مقابلتني من هيها دشرة إنركب، نقولوا لها دشرة إنركب. وكاينة كذلك دشرة راجو، راجو، دشرة إنركب ودشرة راجو. اللي يعرفوهم واللي ساكنين هنا وراحوا يتمتعوا شوية. البلاصة هذه نقولوا لها البسن، بكري كانت ساقية تفوت منا، هذيك الساقية يبست، راحت هذيك la source، راحت هذيك العين. إيه يا حسرة يا حسرة. بصح ماذا بيا ماذا بيا أحبائي، هكا ديما كل مرة نطلب عليكم بهذا الطلة الصباحية المباركة خدوجة مع النعاج مع البلاد. البلاد زينة، كل بقعة في بلادنا إلا نتمناوها، ما شاء الله ما شاء الله. هذيك الساعة هذيك كيف يسموها؟ عايدة. عايدة، عايدة تشتي تاكل من يدي، هي تاكل من يدي ماشي طرعة من الأرض هكاك، لازم نعطيها شوية تذوق وتسبن ومن بعد تولي تسرح normal. والله متعة متعة. ماذا بيا اللي يشتيني اللي قريب عليا يجي عندي ضيف ونسرحو كيف كيف. درك راني غير سرحت هنا بحذا الدار، بصح ايامات راح نسرح في الغابة ونمتع أحبائي بالمناظر الخلابة الجميلة إن شاء الله يا رب العالمين. كل غريب ربي يجيبه بخير وعلى خير البلاد يا ربي، كل مريض ربي يشفيه أحبائي. والله ما بقيت عليكم غير بالأدعية، parce que التعاليق كاع يطلبوا مني الأدعية. كل محتاج ربي يرزقه، كل مظلوم ربي ينصره إن شاء الله، كل ضال ربي يهديه، ربي يهدي ولادنا إلى سواء السبيل يا رب العالمين. إن شاء الله يكون فيديو قصير وبسيط وجميل في نفس الوقت. ها هي لكم الدشرة من هي كانت la source قوية لهي، كانوا الأشجار هذه خضراء ما شاء الله. كنا نغسلوا في هذاك الواد اللي مقابل منا خدوجة، كنا نغسلوا القش لهي، يبسوا les sources، والمطر ما عادش كيما بكري، والدنيا شوية شوية. ولكني ماذا بيا نبقى نصور لأحبائي، كل مرة نصور لهم البلاد. ان شاء الله يكون التصوير تاع خدوجة يكون عجبكم شوية. على كل حال portable ما كانش عندنا ال matériel نديروا لكم فيديوهات. والشمس كي تضرب ما يبانش واش راكي تصوري. انت دركا كيما على بالك الشمس هكا ضربت لك في عينيك، انت تصوري على النية والزهر. ولكن ان شاء الله نكونوا متعنا احبائنا بهذه الصبيحه المباركة ان شاء الله، مع الدعاء مع الغنى هذاك الحنين. وذركا خدوجة على بالي بلي راح نفوت بهم انا لقدام، خلاص ما ظنيتك تلحقيني. ها خلاص يبان لي دوك نمشي وحدي، انتي تخافي هذا الطريق واعرة شوية. هيا ديا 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 ديا، هيا بابا، هيا هيا خدوج. نستعرف بك كي لحقتي. نقول لك لو كان تشوفي اليوم، اليوم اكتشفت انني ما زلت شابه. والله نستعرف بك، انا اللي شابه وما قدرتش. شوفي يا بنتي، لو كان تشوفي الكهوف اللي دخلتهم، لو كان تشوفي العسران اللي خذيت منه، ما موالفينش يسرحوا. هاني بديت نعلم النعاج تاعي باش يسرحوا، اما لا تمركزوا لي في واحد البلاصة. خفت عليهم الذيب، وقال الله واياك خفت الذيب يجيك اللحني. ما جيت نخرجهم حتى خلاص الحلق تاعي بس كش ما جبتي. راني جبت لك الماء، راني جبت. شربيني سقاكي الله، راهم خرجوا لي قلبي اليوم. والآن أحبائي حبيباتي، بعد ما روحت من السرحة تاعي، سرحت ورحت مكان بعيد جدا ما قدرتش نصور لكم، parce que كيف تارقنا ثم خليتوني مع خدوجة والنعجات، لكن هربوا لي، رحت بهم بلاصة عسيرة جدا. خدوجة خايفة من واحد الكهوف، قالت لي يا ماما انا يا درك خفت la tension تاعي بكري ديما طايحة، الكهوف هذو خفت لا نتقلب حتى للواد لتحت خلاص. هيا عافيتها، قلت لها انت روحي تروحي، ما لا وجدي لي شوية العجينة باش كي نروح جيعانه. خليتي يا خويله في الكمون السينوج تاعك، مالا الدقيق تاعك كان فيه السينوج تاع الخميره تاع المطلوع، ودرتي لي به العجينة هذه. هيا عيط لهم في التليفون وجدوا لي نتغدى. واش هو الغدا تاع خالتكم جميلة اليوم؟ بعد ما روحتهم جاو عطشانين فاتي، جاو جريتهم ديتهم واحد الكهوف. كاش نهار طلعي انت معايا خدوجة تخاف هذوك البلايص. انا ثاني ما نقدرش نطلع. لا لا نروحوا على الجهة الفوقانيه طول، ومن بعد نصوروا المناظر من فوق باش نمتعوا احبائي. نعاود نسرح هذيك البلاصة ونوري لهم منين هربت لي خدوجة. خلاص ان شاء الله. كي عاد وجدوا لي البنات العجينة، ما لا ندير لكم هيا زهركم اليوم تغداو حاجة خفيفة. كيما راكم تشوفوني راح نحضر شوية مسمنات. مسمناتي اليوم ماشي كيما اللي درت لكم في واحد la vidéo، مسمن الخميره. كاينين بزاف اللي قالوا لي علاه ديري السكر، قلت لهم السكر باش تحمر لي الكرصه برك. درت بالغرس، ذوبت الغرس وخدمت به. كاين انتقاد قال لي واش من هذيك الخدمة اللي ديريها كي ذوبتي الغرس، الخدمة تاعك تعيف. المهم انا الخدمة تاع ناس بكري هذه هي، سواء يعيفوا ما يعيفوش، هذه هي. خالتكم جميلة من عجايز بكري. يعيف بصح ماشي هي اللي تاكلو ولا هو. ها شافوني نذوب الغرسه كيبان لهم على وجه، بصح الغرس كيذوب في الماء يحمر القرصه وطبيعي. واش نعفنا في تمره ذايبه في الماء. على العموم كل واحد لديه حرية التعبير. مالا مادام عييتها شوفوا معايا شحال انا شاطرة، روحت من راس الجبل بصح النعجات جاو عطشوها في الطومه، شربوا بدون هذاك تاع البنتوره الكبير، شربوه وعطيتهم العلف هما روبوزا، وانا حتى انا درك نتغدى. شوفي انا غير درت لاحبائي مسمناتي، بصح نتوما اللي راح تطيبوا، parce que انا سرحت. انا تعبت نتاع الصح، طيبوا لي ناكل. ان شاء الله. هاي والله هاني مع المسمنات العجيزة، عفوا العجينة واجدة الحمد لله، مادام ما تعبتش فيها عادي. بغيت برك نوري لبناتنا كيفاه rapidement بسرعة فائقة وجدوا المسمنات يهبلوا. هذو غير فيهم غير الملح، العجينة تاعي حبيباتي فيها غير الملح شوية زبدة كيما تاع هكا. الشخشوخ. آه. تاع الشخشوخ. كيما تاع هي تاع الشخشوخة. هاي مازالت بقات لي العجينة هذيك اللي بقات، يبان لي راح نوجد بها شوية زيراوي. باينة أنا ما شتيش نبقى بلا زيراوي في الدار، لاش تحبس الخدمة. بصح de temps en temps يعيطوا لي les clients تاعي ربي يحفظهم، زبائني مازالوا كاينين زبائن ربي يحفظهم، حينما يشتاقون للأكلة الشعبية نتاعي اللي موالفين ياكلوها في الغوفي، يطلبوها par commande، يطلبوها وتلحق ليهم الحمد لله. Surtout la région اللي قراب علينا يجوا يدو. مالا كي عاد بقات لي بزاف في الطومه راح نديرها زيراوي. ان شاء الله. بصح ماشي دوكا، انا دوكا نروح بعد صلاة الظهر ان شاء الله نروح نرقد. بصحتك. ما فيهاش عياوني المعزات هذوكا، نصلي برك نروح نتغدى ونرقد. يا ربي يلقاو لي البنات شوية لبن، انا ما نقدرش نعيش بلا لبن. تحية لعائلة بهدي في منطقة تزوكت، عندهم منطقة تزوكت في طريق باتنا، تحية ليهم، عندهم البينة ما شاء الله، عندهم البن، اللهم صل على النبي صلى الله عليه وسلم. ربي يعطيهم الصحة وربي يبقي يستر على البقرة تاعهم إن شاء الله. وقتها نطلعوا نجيبوا البنة في الطومة. كي تروبوزي من بعد ساعة. يبان لي خلص نشوف خويا عمار وين راهو يطلعني نروح نجيب اللبن، ما نقدرش نعيش بلا مسمنة بلا لبن ما تسوى والو. صحن زيراوي بلا لبن ما يسوى والو. هاكم تشوفوا حبيباتي شابين المسمنات ديالي، هادو ربوزاو شوية وهذوك دهنتهم هداوين، درك يدخلوا أفراد العائلة. هذه هي غداء بسيط ومتواضع وجميل في نفس الوقت. ربي يدومها النعمة وربي يرزق كل محروم يا رب العالمين. بسم الله، الصلاة والسلام عليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. وتجي التالية كذلك، دروك ندرسهم بالعقل بالعقل تنكملها. يبان لي فطومة كوكو ما حبش يسكت، حاب ياكل الرقاق حتى هو. حتى كوكو جيعان. هي خويلة يا اخي درتي لهم العلف، عطيتيهم الماء من الصباح وهو عيط كوكو. خاصته حاجة ولا كيشوف العصافير الحرة لبرا ومن بعد يبغي يخرج من la cage تاعو. الله، بسم الله بسم الله بسم الله. حتى خولة وخديجة انت من اللي ما تحبيهمش. من قديم الزمان كنت احبائي نقول لهم لبناتي، قلت لهم الا بغيتو السماح نتاعي ما ديروش عصفور القفص هذا يشفني، نتهول بزاف عليه. انا كي عيطوا هكا نتهول، malgré زايدين في la cage، هم كانوا بيضات زايدين في la cage ترباو على بالي هكا. بصح كي نشوف الفراخ الاخرين الاحرار يدوروا عليهم على ال grillage تاع الطاقة ويجيو يونسوهم، ونقول انا في قلبي نقول بلا كوكو كوكي حابين حتى هما يخرجوا. واش كوكو حاب حريتك؟ هاي والله. ويقول لي قلبي بلي هم حابين يخرجوا. بصح انا صاي قررت قراري الاخير، ربي يحفظهم كوكو وكوكي. واذا كان الحق الاجل تاعهم خلاص ما عدتوش تشري خويله صاي. الا كاينه حاجة وحده خويله، مادام انت ينحيو عليك يفاجيو شوية عليك الالم تاعك اسيدي، ما نحرمكش من الاستمتاع. نقول لك حاجة، اذا خلف عليا ربي، اذا رزقني ربي ان شاء الله، ربي يرزق كل مؤمن، وطاحوا لي الصوارد، واش نشري؟ نشري لك الببغاء الكبيرة اللي تربطي لها على رجلها برك، تربطي لها مثلا صباط في رجلها ولا لوحة هكا تثقلي لها رجلها برك وتخليها تدور في الحوش، رايحة جاية طالعه هابطة تاكل بصح وتهضر وتعاود الهضرة. وياكلوها لك القطوط. ما ياكلوهاش. اوهو راح تكرس حياتها خويله لو كان تكون عندها ببغاء. شوفوا معايا حبيباتي، ربي يدومها نعمه عليكم. مسمنا اللهم صل على النبي صلى الله عليه وسلم. هاي لكم هايلة. رطبه منفخه، هاي تورق في الطوب. ما شاء ربي الله. يبارك عليها، ربي يدومها نعمه ان شاء الله. حبيباتي اتعلموا من ناناكم جميلة، وان شاء الله ان شاء الله يا رب العالمين يكون الفيديو هذا متاعكم شوية نهديه لناس الغربة اللي بعاد. راهم تلقيت تعليقات قالوا لي كل شكرا خالتي جميلة على ما صورتيش الحامه مليح مليح، ما صورتهاش حبيباتي على اساس انه الغاشي طالع هابط، واحد يشوفني هزه كاميرا بالك نسمع كلام يقلقني، وما طولتش السيارة كانت تمشي، يعني جاوبت في التعليق تمشي، ما حبستش باش نpréciser يعني باش نختار طول مكان. اصلا كانت صدفة باش رحتي، ماشي صدفة حبيبتي، كانت متوحشتني وانا عندي طريقه هي رحت ليها. وكاين تعليق قال لي علاش ما تغديكش حبيبتك صحيبتك، قالت لي مسكينه تلقيتها لبرا هي خدامه. ومن بعد خويا عمار عنده طريق من بكري لهيه، يا سيدي قلت ما كان لها نطول عليها مسكينه ما عندهاش الوقت، قالت لي روحي نبات وخالتي جميلة روحي نقعد روحي نغني لك، وعدتها ان شاء الله اذا كتب رب العالمين نطيح عندها ضيفه ولا نجيبها عندي ولا ما على بالناش كيفاه، ولا نطيح ضيفه على احبائي، بالك نكون جاية لكم خويله. كي على بالك اخويله راني جعت ميته بالجوع يا اخي، قلت لك اخويله اذا بقات جغمه اللبن اعطيها لي، واذا ما بقاتش او سمحت لك. شوفي لي اخويله دبري لي دبري لي، بقى لي شوي هذا هو الاخ، ما تقولي ليش هذا هو اللبن الاخر. خلاص اسيدي بسم الله جربوا. انا سرحت، انا اللي نستاهلوا يا اخي فطور. انا سرحت، نتوما ما سرحتوش، كنتو هنا في الدار، نتوما كلوا المسمن بكاش جي ولا هكا ولا قليو بطاطا ولا دبر راسكم. بصح انا بسم الله بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. ربي يدومها نعمة علينا أحبائي حبيباتي، ربي يدومها. شوفوا معايا هاي تورقت، هاي بسم الله، ها فارغة خلاص. شتي فطومة لا البابا لا هم يحزنون. ما شاء الله. ها ليكم هذا مسمن بسيط و simple طولها بنين يهبلها، ربي يدومها النعمة بسم الله. نتمنى أحبائي حبيباتي أن الفيديو كان يعجبكم، ونتلاقاكم إن شاء الله في فيديوهات أخرى ممتعة. تحياتي لكم ألف تحية، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.